بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها بسم والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والشمس والسماء وما بناها
والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها صدق